اشف مرضانا اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وخص منهم من حضر جمعنا أو أمن على دعائنا اللهم إنا نسألك العافية من كل بلية ونسألك دوام العافية ونسألك الشكر على العافية إلهنا عافنا في صحونا ومنامنا عافنا في أبداننا عافنا في ديننا ودنيانا اللهم إنا نعوذ بعزتك وجلالك من مس الضر اللهم اشف مرضانا اللهم اشف مرضانا اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وخص منهم من حضر جمعنا أو أمن على دعائنا اللهم إنا نسألك العافية من كل